بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطفالي وولادي الغاليين عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة يلا هنكمل في Concept 1 Part 2 Senses at Work Lesson 2 Activity 6، وإن شاء الله هيكون آخر درس في الليسون ده علشان نبدأ ليسون جديد اللي هو ليسون 3. تمام؟ يلا بينا بقى نستعد للنيرفس سيستم اللي الناس كلها قلقانه منه، بس ان شاء الله رب العالمين هنقوله باسلوب سهل وبسيط، الكل ان شاء الله هيتبسط سواء كولي امر او طفل. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ذا نيرفس سيستم. ذا نيرفس سيستم هو الجهاز العصبي اللي ربنا خلقه لنا وخلقه للحيوانات برضه. يلا نقول اول سؤال. How do humans use their senses to gather information from their surroundings؟ يعني ازاي البشر بيستخدم الحواس بتاعته علشان يجمع المعلومات من البيئة المحيطة بيه. How do humans use their senses to gather information from their surroundings؟ تمام، يلا بينا نقول there is integrity between the five senses of the human body and the nervous system. يعني عايز يقول لي ان في تكامل، تمام، في ترابط، في تشابك واتحاد ما بين الفايف سنسز بتاعة جسم الإنسان والنيرفس سيستم بتاع جسم الإنسان. كلام جميل. يعني عايز يقول لي إن الاتنين بيكملوا بعض، ما ينفعش الفايف سنسز تشتغل لوحدها والنيرفس سيستم يشتغل لوحده، الاتنين بيكملوا بعض. تمام، يبقى integrity between the five senses of the human body and the nervous system، في تكامل بيحصل بين الفايف senses and the nervous system. تمام، يبقى الاتنين بيكملوا ايه؟ بيكملوا بعض وبيساعدوا بعض في الشغل عشان يطلعوا حاجة كويسة وجميلة. كلام جميل. such that، حيث يعتبر these senses are considered a part of the nervous system، لدرجة ان انا عايز اقول لك ان الحواس الخمسة دول جزء لا يتجزأ منين؟ من الجهاز العصبي. ممتاز. and they work integrally with the other body systems. كلام جميل. و الفايف سنسز والنيرفس سيستم بيعملوا بشكل متكامل مع بعض، بيكملوا بعض with the other body system، مش كمان مع نفسهم، لا ده كمان مع أجهزة الجسم الأخرى. كلام جميل. تمام، يلا نكمل نقول mammals such as human، الثدييات وهو كل ما خلقه الله له ثدي، بنقول عليه إن هو من الثدييات. كلام جميل. يبقى mammals such as human. طب يعني ايه بقى الثدييات؟ او اديني امثله للثدييات. اديني مثال human، اديني كمان مثال an elephant، اديني كمان مثال a dog، الكلب، اعزكم الله. يبقى عندي الانسان من الثدييات والفيل من الثدييات والدوج من الثدييات وهكذا وهكذا. كل كائن حي له ثدي يطلق عليه انه يتبع الثدييات. have the same structure، لهم نفس النيرفس سيستم في التركيب. يبقى كل الثدييات زي الانسان والفيل والضج، عشان لما يجيب لي في الاكزام بتاعي مثال مثلا elephant يبقى انا عارف التركيب بتاعت الجهاز العصبي بتاعه زيه زي الانسان. لما يجيب لي ضج يبقى تركيب الجهاز العصبي بتاعه زيه زي الانسان. جاب لي الانسان انا عارف تركيب الجهاز العصبي بتاعه. جاب لي اي حيوان وقال لي ان ده من الماملز، من الثدييات، ويلا قول لي بيتركب من ايه الجهاز العصبي بتاعه، هو نفس الكلام اللي هنشرحه دلوقتي مع اي كائن ثديي. ماشي، اي كائن ثدي له نفس التركيب. يلا نلخص الجزئيه البسيطه اللي فوق دهيت قبل ما ننتقل اللي بعدها، واللي هو كان السؤال بتاعها بيقول how do humans use their senses to gather information from their surrounding؟ يعني ازاي البشر بيستخدموا الحواس بتاعتهم علشان يجمعوا معلومات من البيئه المحيطه. كلام جميل. وعرفت ان الفايف سنسز تمام بتاعت الانسان
تمام. وايه كمان، والنيرفس سيستم بتاع الانسان هم ايه؟ برافو عليكم، الاتنين بيكملوا بعض. integrity between the five senses of human body and the nervous system. ده كمان الفايف سنسز ديت considered a part، بتعتبر ان هي جزء لا يتجزأ من النيرفس سيستم. برافو عليكم. تمام. وبيشتغلوا مع بعض كده في تناغم تمام مع بعض وبيكملوا بعض. وعرفنا كمان ان الماملز زي ايه؟ زي الهيومن والاليفنت تمام والدوج واي كائن حي خلقه الله له ثدي يتبع الثدييات تمام. وطالما يتبع الثدييات يبقى النيرفس سيستم بتاعه له نفس الاستراكشرز بتاع مين؟ بتاع الانسان. خلصنا من الجزئيه ديت. يلا بينا بقى دلوقتي نعرف ايه the nervous system consists of. الجهاز العصبي بيتكون من ايه؟ تمام. الجهاز العصبي بيتكون من ايه؟ بيتكون من 3 مكونات. اول مكون هو البرين، المخ. والمخ ده ربنا خلقه لنا كوحدة معالجة مركزية زي بتاعة الكمبيوتر بالظبط، اللي بتاخد المعلومات اللي حضرتك بتكتبها على الكيبورد او المعلومات اللي بتدخلها له عن طريق الايه؟ السكانر، او المعلومات اللي بتدخلها له عن طريق الكاميرا تمام. بياخد هذه المعلومات. وحدة المعالجة المركزية اللي هي السي بي يو اللي هي السنترال بروسيسنج يونت تمام. بتاخد كل المعلومات اللي انت دخلتها له ديت، تبدا ان هي تعالجها وتطلعها لك على الشاشه بتاعه الكمبيوتر على هيئه صوره. لو كان لو كان السنسور اللي انت مدخل من عليه المعلومه كانت الكاميرا تمام، بتطلعها لك على هيئه كتابه. لو السنسور اللي انت مدخل من عليه كان الكيبورد بتطلعها لك على الشاشه على هيئه رسمه او صوره. لو السنسور اللي انت مدخل من عليه هو كان السكانر. ولذلك نفس الكلام البرين اللي هو المخ بنقول عليه ذا مين كنترول سنتر، مركز التحكم الرئيسي اوف ذا بادي. رقم 2 السباينال كورد، الحبل الشوكي. احنا عارفين ان كلمة سباين يعني شوكة، صح؟ سباين يعني شوكة، وكلمة كورد يعني حبل، والسباينال كورد يعني الحبل الشوكي. الحبل الشوكي ده بيبقى متصل بالمخ. احنا عارفين طبعا المخ ده بيكون سوفت اورجان زي ما انتم شايفين في الصوره، يعني ايه؟ عضو لين. ولذلك ربنا خلقه جوه السكال، جوه الجمجمه، عشان تحافظ عليه جوه ايه؟ جوه ستراكشر عظمي تمام. بون ستراكشر. الجمجمه ديت عباره عن بون ستراكشر، يعني ايه؟ مكون عظمي. ولذلك ربنا حط فيه البرين اللي هو سوفت ده علشان يحميه من الصدمات. كلام جميل. طيب بيتصل بهذا البرين حاجه اسمها السباينال كورد، بيطلع كده من المكان ده تمام، من جذع المخ، من البرين ستيم، وينزل بقى يكمل يمشي ايه؟ بيمشي في الظهر بتاعك من ورا. طيب هو سوفت ولا هارد؟ سوفت ولا هارد هذا السباينال كورد؟ لا، هقول لك سوفت. كلام جميل. وطالما سوفت يبقى ربنا اكيد هيمشيه جوه بون ستراكشر تمام. يبقى بيمشي فين؟ بيمشي في الباك بون، بيمشي في العظم بتاع ظهرك تمام. طيب بين قوسين كده لو عايزين نعرف المعلومه طبيه يبقى اسمه فيرتبرال كولم. فيرتبرال كولم، انا عارف ان كولم يعني عمود، وفيرتبري كلمه فقره، فبنقول فيرتبرال كولم يعني العمود الفقري. بالنسبه لمستواك انت كطالب في سنه 4 ابتدائي قول باك بون، ويا سلام لو انت عايز تبقى شاطر قول عليه فيرتبرال كولم. يبقى السباينال كورد بيمشي في الباك بون، او بيمشي فين؟ الاسم الثاني الفيرتبرال كولم. يلا نقول سباينال كورد carries messages from the brain. ما انا عارف ان هو متصل بالبرين عند البرين ستيم، الجذع المخ كده عند جذع المخ بينزل بقى كده. طيب فبيقول لي دلوقتي ان السباينال كورد بينقل لي او بيحمل مسجز اللي هي المسجز، الرسائل من البرين من المخ، ويوديها فين؟ يوديها للبادي. ممتاز. يبقى هو بيحمل الرسائل من المخ بعد ما اترجمت بقى، رجعها للعضو الحسي اللي شاف المعلومه او اللي سمع المعلومه او تذوق المعلومه او حس المعلومه او شم المعلومه. كلام جميل. هيرجعها له على هيئه ايه؟ حاسه، على هيئه حاسه. يبقى هو بيحمل الرسائل المترجمه والمعالجه من البرين يوديها للبادي، وكذلك العكس، وبيحملها من البادي توديها فين؟ يوديها للبرين. يبقى عرفنا اول مكون وهو البرين، تاني مكون هو السباينال كورد. يا رب يكون الكلام سهل وبسيط. يلا المكون الثالث اللي هو النيرفز، الاعصاب تمام. المكون الثالث اللي هي النيرفز، الاعصاب. يلا الاعصاب بتعمل ايه؟ انا عايز اقول لكم ان الاعصاب في جسم الانسان هي زيها زي السلوك بتاعه الكهرباء اللي ماشيه جوه الشقه وجوه الحائط بتاع الشقه بتاع حضرتك. ممتاز. يبقى الاعصاب ديت عباره عن اسلاك. طيب الاسلاك اللي عند حضرتك في الشقه
تمام. الاسلاك اللي موجوده عند حضرتك في اللعبه بتاعتك بيمشي في قلبها ايه؟ بيمشي في قلبها، برافو عليكم، بيمشي في قلبها الالكتريك امبلس، بيمشي في قلبها الكهرباء، صح كده؟ مش بيمشي في قلبها الكهرباء. ربنا برضو خالق النيرفز ديت الاعصاب علشان تحمل الرسائل اللي اترجمت واتعالجت في المخ ونزلت عن طريق البرين ستيم جذع المخ ومشيت في السباينال كورد وتبدا تطلع من النيرفز من الاعصاب دي كلها. كلام جميل، تمام. وتوصل للعضو الحسي اللي شاف او اللي سمع او اللي شم او اللي حس او اللي تذوق، وتطلع له على هيئه ايه؟ ترجمه يعرف بيها الحاجه ديت. يبقى يلا بنقول النيرفز هي كاري مسجز، بتحمل الرسائل منين يا بلاد؟ منين؟ برافو عليكم، بتحمل الرسائل from the brain to the spinal cord، نفس الكلام. يبقى اهو برضو بتحمل الرسائل من البرين للسباينال كورد، تمام. ومن السباينال كورد كمان بتوديها فين؟ بتوديها للاذر بارتس اوف ذا بادي. يبقى برضو يعني انا عايز اقول لكم في المعلومه ديت بقى، المعلومه دي ان البرين بيتكون من ايه؟ التركيب الداخلي بتاع البرين بيتكون من نيرفز، بيتكون من اعصاب، ممتاز. البرين ستيم جذع المخ بيتكون ايه؟ التركيب الداخلي بتاعه عباره عن نيرفز. طب السباينال كورد بيتكون من ايه؟ التركيب الداخلي بتاعه عباره عن نيرفز، تمام. والاعصاب اللي بتمشي في جسمك كلها، الاعصاب الطرفيه بتتكون من ايه؟ برضو كلها نيرفز. يبقى انا عندي دلوقتي النيرفز كاري بتحمل المسجز الرسائل from the brain to the spinal cord and other parts of the body، تمام. as well as وكذلك، الطريق العكسي بقى from ايه؟ الطريق برضه هيرجع بقى تاني من نفس الطريق بس بالعكس. as well as وكذلك from other، اهو from other parts of the body to the spinal cord and the brain، تمام. يبقى انا مشيت مثلا، رحت الايه؟ انا رحت مثلا المسجد علشان اصلي، رحت من الشارع الفلاني وبعد كده عديت على الشارع الفلاني وبعد كده وصلت للمسجد، وانا راجع برجع في نفس الطريق، خرجت من المسجد على الشارع الفلاني ثم الى الشارع الفلاني وبعد كده رحت البيت بتاعي. يبقى هو نفس الطريق، ولكن انا الطريق الاولاني انا كنت رايح المسجد، الطريق الثاني انا راجع من ايه؟ انا راجع من المسجد بس في نفس الطريق. كلام جميل. يلا نلخص الثلاث كلمات دول. The nervous system consists of brain. نمبر 1 brain the main control center of the body، هو مركز التحكم الرئيسي للجسم. رقم 2 السباينال كورد موجود فين؟ ده بيربط، ده بيطلع منين؟ بيطلع من البرين ستيم، بيطلع من البرين ستيم اللي هو جذع المخ، تمام. وبيمشي ايه؟ بيمشي في الباك بون بتاعك. كلام جميل. وده بيحمل الرسائل، بيوديها منين لفين؟ بيحمل الرسائل carry message from brain to the body and from the body to the brain. يلا رقم 3 نمبر 3 النيرفز اللي هي الاعصاب carry message from the brain to the spinal cord and other parts of the body، تمام. من البرين للسباينال كورد للاذر بارت لايه؟ للاذر بارتس اوف ذا بودي. طيب as well as وكذلك، يلا ارجع تاني الطريق، نفس الطريق بس بالعكس. and as well as from other part of the body to the spinal cord and the brain. لحد كده ان شاء الله رب العالمين المعلومه سهله وبسيطه، انا مش شايف ان فيها مشكله. يلا بينا نقول بقى how do information from the senses reach the brain to be processed، تمام. how do information، ازاي المعلومة او المعلومات اللي حضرتك بتتلقاها بالحواس الخمسة بتاعتك، ازاي بتوصل للمخ علشان يتم معالجتها وترجمتها وترجع تاني للعضو الحسي اللي حس بيها، بس هترجع له على هيئة ايه؟ على هيئة رسالة بتوضح له ايه اللي انت شايفه لو كان العضو الحسي العين، ايه اللي انت سامعه لو كان العضو الحسي هو الاذن، ايه اللي انت بتتذوقه لو كان العضو الحسي هو اللسان، ايه اللي انت شمه لو كان العضو الحسي هو النوز، ايه اللي انت لمسه لو كان العضو الحسي بتاعي كان السكن علشان حاسة التاتش. يلا بينا نقول the brain is connected to a group of nerves. ما انا عرفت بقى اصلا، انا عرفت ان البرين ذا internal structure التركيب الداخلي بتاعه عبارة عن نيرفز، والسباينال كورد الانترنال ستراكشرز بتاعه عبارة عن نيرفز. وكمان عرفت النيرفز ديت بتمشي في جميع اجزاء الجسم، موجودة في جميع اجزاء الجسم. فبنقول هنا لما يجي يقول لي the brain is connected to، بيتصل ب a group of nerves known as the spinal cords. طب ما انا عارف ان البرين بيتصل بالسباينال كورد، يعني بيتصل بالحبل الشوكي عن طريق مجموعة من الأعصاب، تمام. اهو ان البرين بيتصل بمجموعة من الأعصاب اسمها السباينال كورد، وبرضه السباينال كورد بيتصل بالبرين، تمام،
عن طريق مجموعه من الاعصاب. ما انا عارف اصلا ان البرين مجموعه من الاعصاب، والسباينال كورد مجموعه من الاعصاب، وبيتوصلوا هما الاثنين مع بعض تمام بمجموعه من الاعصاب. يبقى the brain is connected to a group of nerves known as اسمه السباينال كورد that passes through the backbone. والسباينال كورد ده برضه سوفت ستراكشر، ربنا بيخاف عليه ولذلك مشاه في الباك بون جوه قناة عظمية اسمها الفيرتبرال كولم، العمود الفقري. طيب المعلومة الثانية، the spinal cord branches to smaller and smaller nerves. بيقول لي بقى ان السباينال كورد الحبل الشوكي بيتفرع لايه؟ الى اعصاب اصغر فاصغر which are distributed، بتتوزع throughout all parts of the body. تمام؟ يبقى السباينال كورد بيتفرع to smaller and smaller nerves which are distributed، وبعد كده تنتشر وتتوزع في كل ايه؟ في كل جسم الايه؟ الكائن الحي او الكائن البشري. طيب some of these nerves، بعض من هذه الايه؟ الاعصاب are directly connected to the brain. بيقول لي خلي بالك ان في بعض الاعصاب تمام مفيش ما بينها وما بين البرين واسطة، ده العصب بيطلع مباشر تمام وبيتصل مباشرة للمخ بدون اي اعصاب وسطية بينهم وبين بعض. ممتاز. Some of these nerves are directly connected to the brain such as، طب قول لي كده امثلة بقى لهذه النيرفز. The nerves of the eye، العصب البصري. الله، العصب البصري nerves of the eye. على مستواك اللي هو مستوى سنة رابعة كطفل، اعرف ان هو اسمه the nerve of the eye. تمام؟ اللي هو العصب البصري. طيب اقول لك بقى الاسم بتاعه الجميل اللي يخليك شاطر قدام المستر بتاعك وقدام زمايلك، اسمه optic nerve، العصب البصري. ودور ورايا على كلمة اوبتيك نيرف. اوبتيك نيرف هو العصب البصري. تمام؟ يبقى على مستوايا انا سنة رابعة صغنون اعرف ان اسمه the nerves of the eye، عصب العصب البصري او العصب العيني. كلام جميل. انما على مستوى الكبار الشطار بقى اللي هم بقى اللي هم السوبر كليفر، اللي هم بقى اللي هو الفائقين، اسمه اوبتيك نيرف، العصب البصري. تمام؟ ومين كمان عصب بيتصل مباشرة بالمخ؟ طبعا علشان هو مهم جدا للحياة، وهو المضخة اللي بتخلي الإنسان عايش ومستمر في الحياة. تمام؟ المضخة اللي بتوصل له الدم ايه هي؟ تمام؟ هو الهارت. وده طبعا من اهم الاعضاء اللي موجودة جوه اجسامنا، ولذلك ما ينفعش يبقى في وسيط ما بينه وما بين البرين. ما ينفعش يبقى في عصب بيوصل بينه وبين البرين، لا، ده يبقى عندي the nerve of the eye كمان وذا nerve of the heart، والعصب القلبي. على مستواك كطفل صغير صغنون عايز تاخد معلومة بسيطة، اسمهم the nerve of the eye، تمام، العصب البصري، والتاني اسمه the nerve of the heart، العصب القلبي. طيب انا اديتك المعلومة من تحت لتحت كده بتاعت العصب البصري، قلت لك اسمه ايه؟ برافو عليك، اسمه optic nerve. اوبتيك نيرف. طيب العصب بقى بتاع القلب هتقول لي برضو اسمه؟ هقول لك اسمه اوتونوميك نيرفز. اسمه اوتونوميك نيرفز. اوتونوميك نيرفز يعني اسمه الجهاز العصبي الذاتي. الاوتونوميك نيرفز ديت اللي هي الاعصاب الذاتيه، مفيش حد يقدر يتحكم فيها. دي اعصاب لا اراديه، يعني انت ما تقدرش تتحكم فيها، المخ هو اللي بيتحكم فيها علشان يتحكم في سرعه ضربات القلب، وكمان يتحكم في ضخ الدم بالنسبه لاجزاء الجسم كلها. ممتاز. ويتحكم في كل الوظائف القلبيه، ولذلك ما ينفعش البني ادم هو اللي يتحكم فيها، لا، المخ هو اللي بيتحكم فيها، وبتبقى لا اراديه وليست اراديه. يعني ما ينفعش حد يروح جاي قايل لا انا هوقف قلبي شويه علشان انا تعبان فخليه يرتاح. ما ينفعش الكلام ده، ما حدش يقدر يعمل الكلام ده. انما علشان ما حدش يقدر يعمله فربنا خلق له اعصاب ذاتيه اسمها الاوتونوميك نيرفز. تمام؟ ودي بتبقى عباره عن عن اللي سمعته عن العصب السمبثاوي والعصب اللا سمبثاوي، اللي هي السمباثيتك والباراسمباثيتك فايبرز. تمام؟ ممتاز. والاوتونوميك نيرفز ديت بيطلع منها اللي هو العصب الحائر الفيجاس نيرف، اللي هو برينجينج انفورميشن اوف ذا انر اورجانز. ده بقى بيبقى مختص بالاجهزه الداخليه بتاعتك، اللي بيجيب منها المعلومات ويوديها للبرين. المعلومات ويوديها للبرين يعمل فيها يترجم
يترجمها ويوديها لها تاني ان هي بقى ايه، عايزه تاكل. ماشي، انت مثلا جعت وعايز تاكل، فالاعصاب بتاعه الجي اي تي بتاعتك بتاع الجهاز الهضمي تبعت للمخ تقول له يا عم فكر الراجل ده ان احنا عايزين ناكل. الكبد لا قدر الله تعب شويه فيبعت اشاره، تمام. الكبد مش عارف عايز مثلا عايز شويه بروتينات، عايز شويه فيتامينات، فيدي اشاره للمخ يترجمها. القلب عايز مش عارف ايه، عايز يقول لك انا ايه، انت بتجري جامد جدا جدا جدا، فلو سمحت هدي نفسك شويه، فيبعت اشاره للمخ يقول له ايه يا عم، قول له ده انا بجري بسرعه قوي وضربات قلب سريعه فاقف واهدى شويه، تمام. اللانجز الرئتين بتوعك انت بتجري فبتتنفس مش محتاج اكسجين كتير، فتقعد تتنفس كتير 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 كتير، تتنفس تتنفس تتنفس، تمام. فبيبعت الاشارات الداخليه للمخ. ولذلك كان طبعا الخلاق عمل الكلام ده كلاته ان ما حدش يقدر يتحكم فيه ارادي، يعني فولانتري، تمام، ولكن هو ذاتي، ولذلك بيشتغل بالاوتونوميك نيرفز. تمام. يلا نلخص بقى الكلمتين دول، سيبكم من الوش. كل الوش اللي انا قلته ده هي عباره عن معلومات جانبيه كده للي عايز يتشطر. يلا نقول بقى المعلومات الاساسيه اللي المفروض انا كطفل صغير اعرفها. How do information from the senses reach the brain to be processed؟ ازاي المعلومات بتوصل من الاعضاء الحسيه للمخ عشان يترجمها ويعالجها ويرجعها تاني للانسان ويعرفه ايه ده. يلا قال لي ايه، the brain connected to group of nerves known as spinal cord. قال ايه، المخ بيتصل بمجموعه من الاعصاب اسمها الايه، اسمها الحبل الشوكي. الحبل الشوكي ده علشان هو سوفت ستراكشر ماشي في تجويف عظمي اسمه الباك بون، تمام. مش هقول بقى الكلام الكبير، اسمه الباك بون، تمام. ذا سباينال كورد برانش تو سمولر اند سمولر نيرفز. قال ايه، النخاع، قال ايه، الحبل الشوكي بيتفرع لاعصاب صغيره وصغيره وصغيره، تمام، علشان تنتشر فين، تو ديستريبيوت ثرو اوت اول بارتس اوف ذا بودي. المعلومه رقم 3، some of these nerves، بعض من هذه الاعصاب، تمام، بتبقى directly connected to the brain. بعض من هذه الاعصاب بتتصل مباشره بمين، بالمخ على طول. طيب امثله لهذه الاعصاب اللي هو الايه، the nerve of the eye، تمام، the nerve of the heart، ذا نيرف اوف ذا هارت. يا رب يكون لحد هنا النيرفس سيستم سهل وبسيط. مش هطول عليكم برضو في النيرفس سيستم علشان نتقبله بسهوله ويسر. هنقف لحد هنا في الفيديو ده، وان شاء الله نكمل في الفيديو اللي جاي، تمام. واشوفكم على خير باذن الله، واقول لكم شير في الخير فالدال على الخير كفاعله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.